ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. سبحان الله، ما شاء الله. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من سبحان الله، ما شاء الله، ما شاء الله. وقل إن الباطل كان زهوقا. سبحان الله، ما شاء الله، ما شاء الله. إن الباطل كان زهوقا. سبحان الله، ما شاء الله.
سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله وربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا سبحان الله قل سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله ما شاء الله
شاء الله ما شاء الله اللهم زد فزد يلا يلا سلام عليكم مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله الحمد لله رب العالمين سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله مالك يوم الدين سبحان الله ما شاء الله يلا يلا مالك يوم الدين سبحان الله مالك يوم الدين سبحان الله ما شاء الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا آمنت بالله صدق الله
الله